شنو هي البلاصة؟ كاميرا؟ شكون؟ أنا فين؟ شنو؟ شوف كاميرا دايرة اوف كوكا هنا. والفيديو في القناة قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساوش ال like subscribe وعلى زر الجرس باش يوصلكم قبل جديد كل شيء جديد. هاي اليوم انا الحبيب فارس شنو عملنا قناة جديدة، قناة هذا باش يكون فيديو تعريف. انا مرتب المعروف لا يعرف، صاحب قناة بيل جيمر، وفارس صاحب قناة فارس جيمز. صح. المهم باش تلقاو روابط قنواتنا في الوصف، وخلي الاستاذ فارس يتكلم. المهم هذه قناة باش نعملوها زوز مع بعضنا، باش تكون قناة تحديات وفلوجات وبرشا حوايج. خلينا نسينا حاجة أهم ساعات خاطر نحنا ظروف يعني انت تونس وانا صفاقس معناها بيناتنا 250 208 وشوية 278 افتكرت. المهم معناتها ما نجموش ديما لازم مقاطع مع بعض، صح؟ معناتها ساعات نجم معناتها باش نشوفوا برشا قطعات، معناتها نجم نشوف مقاطع هو وحده ولا نجم نشوفوا انا مقطع انا وحدي، معناتها عادي ما تتعجبوش. المهم باش نعملوا سناب شات، سناب شات يقول مش عليه اصبر سناب شات. المهم يا شباب ما تبخلوش علينا بال like ونحط لكم الاشتراك، ويلا طب باش نبداو فيديو التعريف. حبيب من مدينة صفاقس وعمري 12 سنة. أنا اسمي مالك ذويب، عمري 11، مولود 11 شهر، ونسكن في تونس، ونسكن في تونس العاصمة. أنا جبت السيد من وضنه ودي عمل قبضة البعبع. بشكل مستمر كنكونوا مع بعضنا، يعني الظروف تبعد بيناتنا، باش نحاولوا ننزلوا فيديوهات ونكونوا مع بعضنا باستمرار، مرة بينا ولا كل يوم نحاولوا ننزلوا في سناب شات معناها لقطات، نحط لكم سناب شات في رابط الوصف. و فكرنا ما شاء الله باش نعملوا قناة تو صورنا إيه. هذا دوما فكرنا صرنا درج معناها، وتوا نحن رمضان وصايمين. لطف عليك صايمين يكذب عليكم. المهم انت كذيب اكثر مني وعطشان وجيعان تبارك الله عليك، وتسمعوا في الاذان توا معناها قاعدين نقراو في القران. وعلينا كما قلت لكم بالاشتراك وسناب شات، وحاولوا نزلوا كل المقاطع وبس. Peace out.